السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم مراد إدر من مدينة قدمين. فيديو جديد اليوم إن شاء الله غادي نحاولوا نديروا لا كوريكسيون ديال واحد الإكزامبل ولا واحد الإكزرسيس سامبل ديال لامبو سيغ سوسيتي. غادي نحاولوا نشرحوه إن شاء الله. ما تنساوش تابونا في القناة ديالي، جيم بارطاج او كومونتير إلا ما فهمتوش شي حاجة. إذا غادي نشوفوا هاد الإكزامبل أو الإكزرسيس اللي كاين في آخر الصفحة ديال هاد سيبورت كور اللي ديجا قاديت، راه متوفر عندكم في الجروبات ديال الفيسبوك. اذا غنحاول ان شاء الله نقراو لي نونسي. exercice d'application en société une société anonyme est créée avec un capital social de 400,000 dirhams totalement libéré au titre de l'exercice 2006. Il a réalisé un résultat comptable bénéficiaire de 145,000 dirhams ou 145,200 dirhams. L'analyse des comptes de la société a permis de relever les éléments suivants dans les produits أجلهم لينا واللي جاز أجلهم لينا. alors حنا غادي نحاولوا كل برودوي غادي نهضروا عليه تريتمون فيسكال ديالو بوحدو، كل إيليمون بوحدو. كما كتعرفوا غادي توجدوا طابلو باش نقادوا لامبو سيغ سوسيتي réintégrer اي ديديكتيبل ديال لي زيليمون اللي عندنا، يعني الا كان البرودوي واش امبوزابل ولا نو امبوزابل، وإلا كان عندنا شارج واش غادي يكون ديديكتيبل ولا نون ديديكتيبل. هادشي طرقنا فيه في لي بلاي ليست ديال الشرح ديال لامبو سيغ سوسيتي على قناة بنفهم دروسي. اذا اول شيء عندنا شيفر دافير، ولا قبل اول حاجه كنحطوها في الطابلو هي ريزلتا كونطابل، كنحطوها في ريانتيغري. عندنا غادي نحطو 145,200 درهم. انتما تشوفوها في الكوريكسيون الطابلو. اول حاجه ها هي ريزلتا كونطابل بينيفيسير 145,200 درهم. عندنا ايضا اول حاجه نبداو بلي برودوي. عندنا شيفر دافير، هضرنا على شيفر دافير. هذا سي ان برودوي اللي هو برودوي ديكسبلوطاسيون. هاد البرودوي هو برودوي امبوزابل، ما كنديرو تا تريتمون ما كنديرو لا ريانتيغري لا ديزيكتيبل. اذا كيما غتشوفوا دابا غادي المونطون يعني ها اناليز دي برودوي. شيفر اول حاجه شيفر دافير امبوزابل، ما كنديرو تا تريتمون. غنرجعوا مره اخرى دابا برودوي اكسسوار. كما كتعرفوا قرينا على انه في البرودوي دي اكسسوار حتى هما سو سون دي برودوي اللي هما امبوزابل، يعني ما كنديروا لهم والو اوكي تريتمون. عندنا الغودوفونس سيغ بروفي 120,000 درهم امبوزابل. عندنا اللوكاسيون 75,000 حتى هو امبوزابل. سو سون دي برودوي امبوزابل، ما غادي نديروا ليهم تا تريتمون. غادي نشوفوا في الطابلو لوكاسيون غودوفونس سيغ بروفي سو سون دي برودوي اكسسوار امبوزابل اوكين تريتمون. غنرجعوا مره اخرى هاد المرة انتيغي نت دان كونت بلوكي 17,300. قرينا بأنه أولا خصنا الانتيغي تحط لينا المونطون بغيتش، وحنايا كنديكلارو لوطو ديال هذاك الكونت بلوكي. يعني ملي غادي نشدو اش كيتسمى النت غادي ناخدو 17,300، غادي نقسموها على 0.8 حيت عارفين بانه البغيتش هو النت على 0.8. غادي يعطينا البغيتش، غادي تحسبوه غادي تلقاوه يعني غادي تاخذوا 17,300 تقسموها على 0.8 وتضربوها في لوطو 20%. هذاك لوطو او النتيجه هو اللي غادي نحطوه في ريانتيغري، وكنعتبروه كريدي دامبو غادي نامبوتيوه من بعد في لا ريغولاريزاسيون ديال ليس. دونك حنا غادي نشوفوا واش غنديروا ليه. ها هو انتيغي هو امبوزابل او مونطون بروت. كومبليمون دي ديكلاراسيون غادي ناخذوا 17,300 نقسموا على 80% باش يعطينا البغيت، ونضربوه في 20% باش نحسبوا اللي هو 4,325. غادي تلقاو هذا هو الكريدي دامبو اللي غادي نحسبوه من بعد وكنديروه لا ريانتيغراسيون، حيت هو خصو يكون امبوزابل اون بروت. الا عطاوه لنا اون بروت راه ما غنديرو حتى حاجه. شنو ثاني غادي نرجعوا دابا من بعد ما شفنا انتيغي نت دان كونت بلوكي. لي ديفيدون قلنا بانه لي ديفيدون راه سون اكزونوري 100%. علاش؟ حيت سوبي واحد لوطو اللي هو 15% قلت لنا لا سورس ديجا هما مضروبين بواحد لوطو
داكشي علاش هما سوسون اكزونوري، وبما انهم هما ديكلاراو 30,000 اذا حنايا راه خاصنا يعني هما بما انهم زادوهم حنا خاصنا نقصوهم ما نخلوهمش. يعني علاش؟ حيت سوسون دي برودوي اللي هما اكزونوري من من عفوا من ليس. احنا غادي ناخدهم لي ديفيدون لي ديفيدون اكزونوري 100%. اذا هذاك المونطون 30% كله غادي نقصوه. عندنا من بعد لي ديفيدون لي برودوي دو سيسيون. فاش كنهضروا على لي برودوي سيسيون سيتادير انه راه فاش تسمع سيسيون يعني غادي يكون شي سيسيون ديال ايموبيليزاسيون. سيسيون ديال لي ايموبيليزاسيون سون دي برودوي امبوزابل. اذا اوكين تريتمون ما غنديروا حتى حاجه. ملي غادي نمشي نشوفوا غتشوفوا هذيك 300,000 ما درنا لها والو. ها هي البرودوي فين هي؟ ها هي سيسيون دي ايموبيليزاسيون برودوي امبوزابل ما كنديروا حتى تريتمون. غنمشيو دابا نديرو لاناليز لي شارج اللي عندنا. غادي نبداو باول شارج عندنا parmi les charges on note en hors taxe salaire des dirigeants qui détient 95% du capital social. عارفين بانه الصالير ديال لي ديريجون راه هو واحد الصالير اللي هو شارج ديدكتيبل. اذا aucun traitement باين هادي. ندوزو لي كادو بوبليسيتير. La distribution de 500 unités à 120 dirhams TTC sur unité. La condition باش يكون كادو بوبليسيتير انه هو عطانا دابا قال لك كادو بوبليسيتير يعني اولا لي كونديسيون خص يكون هاز لوغو سميه ديال السوسيتي ايتترا، ولكن ما اختارش واحد الكونديسيون خص يكون 100 درهم لينيتي يعني ماشي 120 درهم لينيتي. الوغ اشنو غنديرو في الكادو بوبليسيتير؟ بما انه الفالور دوريجين فات 100 درهم لينيتير غادي ناخدو هذيك 500 كلها غادي نضربوها في 120. هذيك المونطون اللي غادي يخرج لنا اللي هو المونطون ديال الكادو بوبليسيتير توتال غادي يكون نون ديدكتيبل. غادي نشوفو التريتمون في الطابلو. ها هو من بعد ما شفنا الصالير قلنا ديدكتيبل اوكان تريتمون ما نديرو حتى حاجه. لي كادو بوبليسيتير الفالور انيتير ديالهم 100 درهم 500 نضرب في 120 كتساوي 60 درهم نون ديدكتيبل. علاش؟ حيت لو مونطون راه فات ديجا ديباسا لو بلافون ديال الفالور انيتير ديال كل كادو بوبليسيتير اللي هو 100 درهم. من بعد لي كادو بوبليسيتير غادي نشوفوا الانتيري دو كونت كورون دي ديريجون كريديتور اللي هو 220,000 درهم 220,000 درهم اي ريمينيري اوتو دو 6%. لوتو اوتوريزي اون 2016 ضرب 4%. مزيان. انتيري كونت كورون دي ديريجون كريديتور 220,000 درهم. الكونديسيون انه خص يكون كابيتال توتالمون ليبيري. هيا غادي نقراهم من الاول. كابيتال سوسيال ديال 400,000 درهم توتالمون ليبيري دونك تحقق الكونديسيون الاول. الكونديسيون الثاني 220,000 درهم ما فاتش الكابيتال يعني راه صغر منه. الكونديسيون الثالث ما تحققش اللي هو لوطو اوتوريزي 6% كبار من عفوا لوطو ابليكي اللي هو غير من غير 6% كبار من لوطو اوتوريزي اللي هو 4%. اذا اش غندير في هذه الحاله؟ غادي نغي انتيغريو داكشي اللي هما حسبوا مع لو بلافون. لو بلافون شنو هو البلافون؟ يعني ما فاتش الاسم البلافون يعني غادي ناخذ 220,000 نضربوها في 6%. هذا هو الانتيغي ديال الكونت كورون اللي حسبوا هما. مي اللي خصو يحسبوا فيسكالمون هو 220,000 نيت، ولكن خصنا نضربوها في لوطو اوتوريزي اللي هو 4%. لا ديفيرونس بيناتهم دوا تيتر ريانتيغري. اذا غادي نشوفوا لو تريتمون فيسكال ديالها في الطابلو. هو انتيري دو كونت كورون ريانتيغراسيون ديال لا ديفيرونس 220,000 درهم في 6% ناقص 220,000 درهم في 4% كتعطيني 4400. غندير ليها لا ريانتيغراسيون. غادي ندوزو دابا لا تاكس دي سيرفيس كومينال دو لا فيلا دي ديريجون. فوالا هذه سيت اون تاكس مخلصينها على الفيلا ديال ديريجون n'a pas été exploité ولا n'a pas orienté vers le cycle d'exploitation de l'entreprise. L'intérêt هنا personnel donc ما خصناش نديكلاريوها كون شارج ديدكتيبل. دونك هاد 15% كلها شارج نون ديدكتيبل. غنشوفو التريتمون ديالها غنديرو ريانتيغراسيون. Taxe des la dirigeant non déductible car n'a pas l'activité de l'entreprise, n'a pas lié de l'activité de l'entreprise. Ouais, 15,000 و600. من بعد غادي يعطونا pénalité pour déclaration tardive de la TVA 650 درهم. كنعرفوا انه لي pénalité
اللي هما ليغال سو سون دي شارج نون ديدكتيبل حيت لازمنا غادي نخلصوهم خصوصا ملي كتعلق هنا بانه بيناليتي مثلا تعطلنا ما خلصنا تي في ايتترا دونك 650 درهم راه باينه غادي نديرو على ريانتيغراسيون ديال 650 درهم كلها. بروفيزيون بور ريسك دانسوندي احتمال انه نخسر الى وقع حريق هذا بروفيزيون ماشي ديدكتيبل. علاش؟ حيت هذا واحد الريسك اللي هو ايفونتويل ماشي ريسك بروبابل، يعني ما احترمش ليليمون انه يكون ريسك بروبابل. علاش؟ يعني هنا اصلا ديجا كاينين انت اصلا كتخلص لي زاسيرونس على ضد الحريق، يعني انت عارف انه غادي يوقع الحريق. هذه الاولى. ثاني حاجه يعني كاين المؤسسات اللي كيتكلفوا غادي يردوا لك داكشي، يعني ماشي خساره. ثالث حاجه بروفيزيون قلنا ايفونتويل ماشي بروبابل. كون كان بروبابل غادي يكون بروفيزيون ولكن بما انه ايفونتويل اذا انت من 1300 تدخل ريانتيغري كلها. بروفيزيون sur créance client تهامي en cessation su paiement 19000 درهم. الوغ هاد البروفيزيون على واحد الكريونس كانت واحد الكليون يقدر يرد ليا فلوس، لا ما يقدرش يرد ليا 19000 درهم. كاينه لانديفيدياليزاسيون، كاين بريسيزي، كاين لي كونديسيون. دونك هذا بروفيزيون pour dépréciation ديال كليون تامي سي ان بروفيزيون انديفيدياليزي دونك ديدكتيبل. الوغ ما غادي ندير تا تريتمون علاش؟ حيت هو ديكلارا ليا كوم شارج، انا قلت ليه فوالا صحيح هاد الشارج اللي ديكلاراتي راه صحيح. لي دون 20000 درهم او زوفر سوسيال دو لا سوسيتي. هاد لي دون ملي كنعطوهم كاين قلنا جوج حوايج اللي كنا كنعطوهم يعني لي زوفر سوسيال كاينه ليميتاسيون ديال 2%، وكاين ملي كنعطوا لهاد لي دون من غير هاد لي زوفر سوسيال مثلا كنعطوهم لي ايتابليسمون بوبليك ريكوني اكسيتيرا ما كيكون سون ليميتاسيون. مي ملي كنعطوهم لي زوفر سوسيال كتكون واحد ليميتاسيون ديال 2 في الألف من الشيفر دافير. الوغ غادي ناخدو 2 في الألف من الشيفر دافير نقارنوها مع هاد دون اللي انا عطيت، غادي نشوفو واش فات ولا لا. بون يعني إلا خدينا الشيفر دافير اللي هو 6,450,780 غنضربوها 2 في الألف غادي نلقاو بانه راه 20000 فاتت هاد البلافون. الوغ خصنا نديرو لا ريانتيغراسيون ديال الديفيرونس، يعني 20000 ناقص البلافون اللي مسموح لينا به. ها هو غادي نشوفو التريتمون ديالها. ها هي دون لي دون، ها هو لي دون او اوفر سوسيال ديدكتيبل دو لا ليميت ديال 2 في الألف من شيفر دافير اور تاكس. لو ريست ا ريانتيغري. علاش؟ حيت 20000 درهم اللي عطاهم كوم دون لقيناها راه فاتت وديباسات داك ديباسات اش كيتسمى لا ليميت اللي ولا البلافون، يعني 20000 غادي نقصوا منها شيفر دافير فوق 2 في الألف غادي تعطيني 7098. هذا هو اللي غادي نغيانتيغري، ماشي من حقي انني نديكلاريه كوم شارج. يعني 20000 ماشي كلها خصني نديكلاريها، خصني نشد 20000 ونقص منها البلافون. داكشي اللي شاط راه ماشي شارج. غادي ندوزو les primes d'assurance vie conclues au profit de la société sur la tête de son dirigeant 10,000 درهم. غير هاد الجملة بما انه بريم داسيرونس اون في ديال الديريجون 10,000 درهم ماشي شارج يعني نون ديدكتيبل. هاهي غادي نديروها، هادي غير سيل بوان. عندنا سيتي فين هو؟ ها هو بريم داسيرونس في اون في دو ديريجون شارج نون ديدكتيبل غادي نغيانتيغيو 10,000 درهم. مي اجي نشوفو نكملو الجملة. قال لك اسيدي قال لك اسيدي بريم داسيرونس او كور نوفمبر 2016 لا سوسيتي بريفي لانديمينيتي ديال 300,000 درهم سويت او ديسي دي ديريجون لي بريم فيرسي جيسكا 2015 سالف 120,000 درهم. اذا هذا مات. كاين كونديسيون كيقول لك ملي كيموت لو ديريجون هادوك لي بريم ديال لي زاسيرونس اللي وليتي دفعتي كاملهم من نهار دفعتيهم حتى لهذاك العام اللي دفعتي كيولوا ديدكتيبل. شحال دفع هو؟ 120,000 درهم. وشحال شحال دفع في 2016 10,000 درهم. اذا هاد لا توتاليتي ديالهم 120,000 درهم زائد 10,000 درهم. هاد لي بريم ولاو ديدكتيبل دابا. علاش؟ حيت مات. ولكن عندنا واحد لانديمينيتي ديال 300,000 درهم. كيفاش كنتعاملوا مع لانديمينيتي ملي كتصنع؟ كيقول لك لانديمينيتي الى قال لك كونطابيليزي خاصك ديكلاريها، ولكن الى ما قال لكش بانها ني با كونطابيليزي يعني ما خصكش ديكلاريها.
هذه خصك يعني خصك الا قال لك ني با كونطابيليزي خصك تغيانتيغريها عفوا، ولا قال لك راه كونطابيليزي ما غادير والو. بما انه هنايا ما قال لنا والو دونك راه تكون كونطابيليزي ديجا، اذا ما غندير حتى حاجه. انا عاودت لانديمينيتي الا قال لك كونطابيليزي يعني راه ما غندير والو، ولا ذكر لي قال لك راه ني با كونطابيليزي خصني نغيانتيغري داك 300 الف درهم ديال لانديمينيتي كلها. بون غنمشيو دابا نشوفو كيفاش غادي نديرو ليها. اذا قلنا بريم داسيغونس الاول 10,000 درهم ديجا شارج نون ديديكتيف، وغنشوفو هاد ها هي انديمينيتي داسيغونس في ديديكتيبل افيك ديديكسيون دي بريم ديجا فيرسي 130,000. هاد 130,000 راه 120,000 ديال لي بريم اللي ديجا فيرسي على 10,000 اللي فيرسيت هاد العام، هي ولات 130,000. اذا ولات شارج ديديكتيبل. علاش؟ حيت راه توفى هذاك الديريجون مات، ولكن ملي ما قالوش لينا بانه راني با كونطابيليزي هذوك لي زاندمنتي ديال 300,000، اذا ما غندير لهم والو، ما غاديش ندير لهم لا انتيغراسيون. بون غادي نمشيو نشوفو قال لك اسيدي امورتيسمون. دابا ديكلارنا l'amortissement d'une voiture de tourisme acquis le 1/4/2016 280,000 درهم hors taxe. Le comptable passe les écritures suivantes 280,000 درهم fois 20% كتساوي 56,000. اذا هذا الشيء اشنو غنشوفوا؟ اول حاجه 280,000 درهم اور تاكس. اذا هذه راه ديباسات لو مونطون ديال تي تي سي اللي هو خص ما يفوتش المونطون ديال فوتور توريزم 300,000 درهم فالغ دوريجين. هذه الاولى. ثاني حاجه ما احترمش المعايير، يعني خصو يديكلاري يعني المونطون فوا لوطو فوا لا ديغي. اذا اش غنديرو؟ غادي ناخذ 56,000 اللي هو خدا ونقسم منها البلافون. شنو هو البلافون؟ هو 300,000 درهم المونطون تي دي سي ديال الفالور دوريجين ديال الفواتور دو توريزم، نضربوه في لوطو نورمال اللي هو 20%، نضربوه في 9 على 12 يعني المده اللي فوتت عندي هذيك الفواتور دو توريزم في 2016، حيت انا شريتها في 1/4/2016. اذا غتفوت عندي 9 شهور في 2016. غنحسبوا 4 و5 و6 و7 و8 و9 و10 11 12. غادي نمشي نشوفوا. ها هو فوالا عفوا استفساف l'amortissement d'une voiture de tourisme réintégration de la différence 50,000 نقسم منها البلافون غادي تعطيني 11,000 غادي نغيانتيغريه. عندي اخر حاجه اللي هما عطاني les frais de déplacement des directeurs commerciaux de la société 12,000 درهم. Voilà, les frais de déplacement, les frais des émissions, les frais de réception, هاد les trois des frais خصهم يديكلاراو normalement en TTC. يعني voilà, les frais خصو يكونوا les frais de déplacement directeur فين كيكونوا زعما بانهم راه سيتون شارج ديجيكتيف. الا ذكر لك تديسي خصك تحيد ديك التابعه، يعني ما خصهم يديكلاراو اور تاكس باش تقول انهم راه ديديكتيبل. لي فري دو ديبلاسمون وديال ديريكت وديال لي زيميسيون وديال لي ريسيبسيون خصهم يديكلاراو اور تاكس باش نقدر نقول هادو راه شارج. حيت علاش؟ حيت ما كتكونش كونسوماسيون عندي انا، الوغ خصني نديكلاريهم اور تاكس، ما نديكلاريهمش تيتيسي. انا اللي هنا هاي غنشوفوا لي فري دو ديبلاسمون اور تاكس rien à signaler car la valeur est en faveur de l'État. Voilà, ما كاين حتى مشكل ديكلاريتو اور تاكس. اذا انايا راه تحملت التابعه. فوالا غادي نجمعوا التوتال ديال غيانتيغري، نجمعوا التوتال ديال ديديكتيف غيعطينا لو توتال 106,573,000. اذا هاد 106,573,000 هي الريزلتا فيسكال ابري لا كوريكسيون فيسكال. اذا ثاني حاجه نحسبوا لي اس دو اللي هي لي هيستوريك. الوغ لي هيستوريك غادي ناخذ هذيك الريزلت ضربناها في 10% عطاتنا 10,658. علاش 10,658؟ علاش 10%؟ 10% حيت لو ريزلتا فيسكال ما فاتش البلافون ديال 300,000 درهم. كيقول لك في لا لوا فينانس 2017 انه راه كيولي الى لوطو 10% الا كانت ريزلتا فيسكال انفيريور ايغال 300,000 درهم، وكيكون 20% الا كان سيبيريور ستريكتومون 300,000 درهم وانفيريور ايغال مليون درهم، وكيكون لوطو 30% الا كانت سيبيريور ستريكتومون من مليون درهم وانفيريور ايغال 5 مليون درهم، وكيكون لوطو 31% الا كان الريزلتا فيسكال كبر من 5 مليون درهم ستريكتومون. هادشي في 2017 لوا فينانس 2018 تبدل هادشي مزيان. هادشي غنشوفو في العام الجاي ان شاء الله نحاولوا نشرحوه.
دونك لي هيستوريك حسبناها لقينا هي 10558. راح نحسب الكوتيزاسيون مينيمال. عارفين بان الكوتيزاسيون مينيمال راح هي لوطو ديال الكوتيزاسيون مينيمال اللي هو 0.5%، كنضربوه في الشيفر دافير اور تاكس اللي هو 3,450,780، كنزيدو عليه لي برودوي اكسسوار راه ديجا معطينا باينين، وكنزيدو عليه لي برودوي فينانسيير، وكنزيدو عليه لي سيبونسيون لي دون ولي برودوي فينانسيير ما ندخلوش لي دون. حسبنا الكوتيزاسيون مينيمال لقيناها هي 33,338 درهم. فوالا الكوتيزاسيون مينيمال كبر من ليس، اذا الوغ ليس دي هي الكبيره، يعني هي 33,338 درهم. الوغ انا كندير دابا لي ريغولاريزاسيون. اشنو هما لي ريغولاريزاسيون؟ ديجا عطيني لينونسي باش غندير تصحيح، عطيني لينونسي بانه بروسيدور لا ريغولاريزاسيون دو ليس انا كنت كنخلص واحد يعني واحد المونطون توتال ديال لي زاكونت ديال 15,000 درهم. علاش؟ مثلا في 2015 حسبت ولقيت بانه خلصت في لامبوسيون 15,000 درهم، اخترت بانه 2016 حتى هي غادي نخلصها 15,000 درهم. داكشي علاش كنولي نخلص في 3 وفي شهر 3 وفي شهر 6 وفي شهر 9 وفي شهر 12 كنخلص واحد لي زاكونت اللي المونطون توتال ديالهم هو 15,000 درهم. الوغ وكنديرو ريغولاريزاسيون. الا لقيت اللي حسبت هذا العام كبار من لاكونت يعني انا كنسالهم، ولكن الا لقيت لاكونت هي كبار من ليس اذا كتسالوني. هادشي شفناه في الريغولاريزاسيون بطبيعة الحال. دونك مزيان هادي قلنا ودي عندنا لا ريغولاريزاسيون لي هي 33,338 درهم، المجموع ديال لي زاكونت 15,000 درهم. الوغ لقيت لي دي كبار من لاكونت اللي خلص، اذا كيتسالوني باينه، حيت ملي لقيت ليس لقيت ما خلصتش انا داك المونطون ديال ليس كامل. الوغ اش غندير؟ لو غوليكا ريستون سوغا بايي في هذاك البروميير تريمستر ولا بروميير اكونت ديال هذا العام الجديد اللي هو 2016. كان في من بغيت ندير شي ريغولاريزاسيون كناخذ لي اس دي كنقص منها لي زاكونت اللي ديجا فيرسي، وكنقص منها الا عندي شي كريدي دامبو. ديجا عرفنا بانه عندنا واحد كريدي دامبو من المونطون امبوزابل ديال ماشي مونطون امبوزابل، يعني المونطون لانتيغي نت دان كونت بلوك حولناه المونطون بغيت ضربناه في الوقت ديال 20% 4,325 4,325. هذا في تانك كريدي دامبو قلنا قبيله ها في كنحيدوه. اذا ناخذ 33,338 نقص منها 15,000 نقص منها 4,325 عطاتنا 14,013. الوغ في الفيرسومون اللي غادي افيكتيف في 2017 عارف بانني نورمالمون خصني نخلص 33,338 نقسمها على 4، يعني الربع كل تريمستر غتعطيني 8,335 8,335 غنخلصها كل تريمستر. ولكن ما ننساش بانه خصني نخلص داك الغوليكا، حيت انايا لقيت لي اس دي كبار من لاكونت اللي هو يعني في التريمستر الاول غنخلص 8,335 ونزيد عليها 14,013 عادي. في العام الجاي غنخلص او عفوا في التريمستر الجاي غنخلص غير 8,335 تريمستر الاخر، وهكذا تنسالي التريمستر ديالي. دونك كان هذا هو الكوريكسيون ديال هذا الاكسرسيس سامبل. كان معكم مراد الدرم مدينة تقول ما تنساوش تابوناو في القناه الا عندكم شي حاجه ما فهمتوهاش مزيان، شي تساؤل اي حاجه، فانا راهن الاشاره. كان معكم مراد الدرم، ما تنساوش تابوناو معنا في القناه، وما تنساوش جيم ولايك وبارطاجي مع اصحابكم باش يفهموا اكثر. ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.